السلام عليكم، مرحبا بكم في الوصفة ديال الام نعيمه. اليوم جيت نحضر معكم واحد الاكلة مغربية اللي كتحضر في الفران بالشطون والبطاطا والبصله. البطاطا على شكل شرائح كنديروهم في الطاوه ديال الفران، كنديروا البصله والقزبر هيدايا عريشات، وكنديروا الشرموله هي فيها الحمراء، فيها الكمون، فيها الثومه، فيها الحار، فيها شوية د ازير، شوية الزعتر. دابا نوريكم طريقه التحضير ديال الشطون. كنهزو وحده، غنطوي الحوته على جوج وندير لها العود، ونزيدو معها الثانية نخشيوها حتى هي معاها. كنديرو جوج في عويد واحد باش نوريو طريقه التزيين. ملي كنساليو هادشي كامل كنديرو الشرموله فوق البصله وكنديرو الشطون فوق منها. حنا حطينا الحوت ديالنا كامل فوق البصله، ستفنا وحده حدا وحده. دابا كنجيبو الشرموله ديالي وكنحطها فوق الحوت كامل حتى كيتدهن، ما كتبقى حتى شي بلاصة ما مدهوناشي. ملي كنكملوه كامل دابا غنديرو شوية الزيت، زيت نباتيه، نديرو شي بزاف. غنديرو عريج ازير للتزيين، نديرو حامضه وغنديروها في الفران. هذا هو شكل الطبق ديالنا، كيجي مشرمل ومعسل. كنتمنى تجربوه ومع السلامة.